الدراري عندهم 20 عام، عندهم niveau باش يلعبوا في المنتخب. الله يهدي والد الركراكي اللي ما تايقش فيهم. كاينين دراري باغيين يلعبوا في المنتخب ويعاونونا، يا اما تقاتلوا معنا يا اما خليو شي ناس اخرين يتقاتلوا معنا. ما يمكنش اخويا انت لابس tenue عرقان كتخرج، حنا راه جالسين في كرسي كنحماقوا، كندخلوا السم من قلبنا. الا كنتي انا نوض نغوت ونوض نجري غادي نتفوه شي شويه، حيت كتخرج العرق ديالك كيخرج ميكروب. اما حنايا جالسين دايرين بحال هكا وجهدنا الاخر كنضربوا في يدينا وكنضربوا في راسنا وما نعرف شنو كنديروا، كناكلوها في صحتنا. لعبوا معانا، تقاتلوا معانا، انت كمدرب فيق راسك معانا وفيق اللعابه ديالك معانا. ها ماتش ديال مالي الحمد لله خرج تعادل. تصور معايا دابا، حطني في الصوره، خذ معايا الصوره، تصور معايا مالي يكون ما غلطاتش الماتش الاول contre زامبيا وانت ماركاش عليه ذاك الماتش في الدقيقة 90 وكون جات رابحه مع زامبيا. تصور معايا كانوا اليوم غادي يديروا تعادل معنا اللي داروه، كانوا يولوا عندهم 4 النقاط. حنا شحال عندنا؟ 4 النقاط. الماتش الثالث ديالهم مع الكومور كون ربحوا، وحنايا contre زامبيا كون ربحنا، غنبقاو نسينو مالي طرحمنا وما تربحش في النسبة ديالها اكثر من النسبة ديالنا، ولا ربحات بالنسبة ديالها اكثر من النسبة ديالنا. شنو كيعني؟ كيعني هما اللي كانوا يدوزوا الاولين وحنا نمشيو الثانيين، هما اللي كانوا يدوزوا الاولين ويختاروا احسن ثالثة، وحنا ندوزوا الثانيين نتساطحوا مع الثواني. الثانيين هما اللي كانوا يدوزوا الاولين وبقاو في ملعب الامير مولاي عبد الله، وحنا اللي كنا عندنا معسكر في سلا قريب لمولاي عبد الله، غير نص ساعة كنوصلوا لل terrain. كنت تمشي لجهة اخرى تلعب. ال terrain ديال مولاي عبد الله هو ال terrain الوحيد الى جانب الملعب ديال طنجه اللي المنتخب اللي يدوز الاول يبقى بوحدو كيلعب في هذاك ال terrain، ما تلعب مع حتى شي فرقه تزاحموا في ذاك ال terrain. l'état ديال ال gazon يبقى مزيان، l'état ديال كلشي تولف، تشد les repères، كلشي يبقى مزيان، اصلا terrain مزيان. كنتي غادي تقمر بينا وتدينا نلعبوا في بلاصة اخرى. ما كنهضرش على المدينه، الحمد لله كلشي ملعوب في المغرب، ها هو كلشي في المغرب. كنت تدينا نلعبوا في بلاصة اخرى والمعسكر فسله وتمشي تلعب في بلاصة اخرى وتلعب في terrain اللي يلعبوا فيه حتى خصوم اخرين معاك يتزاحموا معاك، ماشي بحال الرباط وطنجه اللي السنغال والمغرب عندهم طريقه مفرشه بالورد باش تبقى غادي حتى لل finale. السنغال تسمح في ال terrain ديال طنجه في ال demi-finale وتهبط الرباط تلعب finale. انت عندك من الافتتاح حتى ال finale طريقه مفرشه باش تلعب في terrain واحد، وحتى فرقه ما تلعب في هذاك ال terrain. نهار اللي تلعب فيه انت وتسالي كيتسولت وعباد الله يمشيو يلعبوا في تيرانات اخرين، الملعب الاولمبي البارد، حي النهضه، في مولاي الحسن، فاس، اكادير، مراكش، السلام عليكم، كازا d'honneur. بوحدك اللي لعب في هذا ال terrain ديال الرباط، كنت تقمر بينا وتدينا تحيدنا من ال terrain باش بالتعادل ديال اليوم. الحمد لله الالطاف الالهية حطتنا في جوج حوايج، الاولى مالي الحمد لله جات معادلة مع زامبيا، الثانية الحمد لله الكارثة وقعت لنا اليوم في ماتش الثاني، ما وقعتلناش في دور خروج المغلوب. تصور معايا.